النهارده هنبتدي نعمل حاجات مهمه جدا بالنسبه لدفعه سنه اولى، يمكن اول مره تتعمل ويمكن الناس لما هيشوفوها هيستغربوا. هنسجل السي في اس كفيديوهات اورال بيني وبين 3 من زمايلكم. هنقسم السي في اس الى اجزاء. الجزء الاول كاردياك سايكل وكاردياك بروبرتيز والهارت ساوندز والبلس مع زميلكم محمد جمال، وفي جزء تاني هيبقى اي سي جي واوت بوت وريزيرف مع زميل اخر، والجزء الاخير هيبقى بلاد بريشر اند سيركيوليشن. ازيك يا محمد؟ هنبتدي النهارده مع بعض. بص، اسئله شفوي باذن الله تكون سهله على الكاردياك بروبرتيز. هسالك اول سؤال، يعني ايه فاست ريسبونس؟ فاست ريسبونس فايبرز دولت عندهم ستيبل ريستنج ممبرين بوتنشال وريسبوند للستيمولس بفاست اكشن بوتنشال. كلام سليم. طب دول يعتبروا اكشن بوتنشال للفنتريكل ماسل ولا اس اي نود؟ لا، الفنتريكل ماسل تمام. هي الماسل. تمام. في برضه جزء من الهيسبركنجي برضه بيخش في الفاست. تمام. لو جيت سالتك ايه الفرق بين الفاست وسلو ريسبونس وتمسكها لي واحده واحده من اول الريستنج ممبرين بوتنشال. ماشي. اول حاجه في الفاست ريسبونس فايبر بيبقى في الريستنج ممبرين بوتنشال بيبقى ستيبل، بيبقى عنده هاي ماجنتيود اباوت نيجاتيف 90 ملي فولت. لكن في السلو ريسبونس فايبر بيبقى عنده لو ماجنتيود، بيبقى اباوت نيجاتيف 50 ملي فولت، بيبقى ان ستيبل. ماجنتيود معناها ايه؟ الماجنتيود اللي هو الريستنج ممبرين بوتنشال بيبقى فيه واقف على ايه؟ يعني مثلا في الفاست ريسبونس بيبقى الريستنج ممبرين بوتنشال اول ما يجي الثريشولد مثلا بيبقى واقف عند النيجاتيف 90. تمام. الماجنتيود اللي هو الارتفاع، الريستنج ماينس 90 واللي فوق بيبقى بلس 30، فيبقى تقريبا 120. صح. والسلو بيبقى الماجنتيود كام؟ بيبقى اباوت من نيجاتيف 50 تحت وبوست 10 فوق، فبيبقى اباوت 60. تمام. يبقى ده الفرق. قلت لي بيبقى ستيبل ريستنج ممبرين بوتنشال يا جمال. طيب يعني ايه كلمه ستيبل لو انا عايز اعرفها؟ ستيبل يعني ايه؟ ستيبل اول حاجه تعريف الريستنج ممبرين بوتنشال اللي هو الديفرنس ما بين البوتنشال ما بين اوتورد وانورد. تمام. بيبقى الاستابيليتي ده بسبب البالانس ما بين الانورد بتاع الصوديوم والاوتورد بتاع البوتاسيوم، وده بيسببه الصوديوم بوتاسيوم بوند. طيب ستيبل معناها مين اكتر، دخول الصوديوم ولا خروج بوتاسيوم؟ ما هو اساسا المفروض خروج بوتاسيوم اكتر، بس بيظبطوا الصوديوم بوتاسيوم بوند. صح، كلامك صح. طب في السلو ريسبونس بيبقى ان ستيبل. ان ستيبل افهم من معناها ان العكس، معناها اللي فيه دخول الصوديوم ودخول الكالسيوم بيعدوا خروج البوتاسيوم. تمام. طيب الصوديوم بيدخل في بدايه الان ستيبل، بدايه الريستنج ممبرين بوتنشال بتاع الاس اي نود ولا في نهايته؟ لا، في بدايته. تمام. وفي النهايه؟ في النهايه بيخش الكالسيوم. تمام. عن طريق انهي تشانلز؟ الصوديوم بيبقى سبيشال شانلز غير الفاست فولتج جيتنج صوديوم شانلز. طب والكالسيوم؟ الكالسيوم بيبقى عن طريق السلو فولتج ترانزيانت شانلز. الترانزيانت بيبقى رابيد شويه، يعني الترانزيانت اللي هي الرابيد، السلو بتبقى ال تشانلز. طيب ال تايب دي موجوده في انهي فيز؟ في ال تايب بتبقى موجوده في الفاست ريسبونس، بتبقى موجوده في البلاتو. تمام. والسلو ريسبونس موجوده فين؟ السلو ريسبونس بتبقى موجوده في الاكشن بوتنشال. صح، اللي هي فيز زيرو اللي موجوده اللي هي الطلعه بتاعت الديبولاريزيشن. كده كلام جميل. طيب كانوا بيسموا الانستيبل ريستنج ممبرين بوتنشال في اس نود اسم تاني يا محمد؟ بيبقى في اسمين، بري بوتنشال مع دايستوليك ديبولاريزيشن. ليه سموها دايستوليك ديبولاريزيشن؟ دايستوليك ديبولاريزيشن هي الفكره بمنتهى البساطه ان الريستنج ممبرين بوتنشال بتاع الاس اي نود هو مرحله الفيلنج بتاع الهارت نفسه، فدايما المرحله دي هي الدايستول، لان انت عارف بعد الريستنج في فايرنج ليفل، يعني بعدها يحصل سيستول في النهايه، فاللي قبل الفايرنج دايستول اللي هو دايستول دي بولاريزيشن بسبب دخول صوديوم وكالسيوم. كده كلام جميل. عايز اسالك سؤال، فرق واضح قوي في بلاتو فين، فاست ولا سلو؟ لا، في الفاست. بالظبط. ليه؟ في الفاست اول حاجه بسبب لان الانورد بتاع الكالسيوم بيحصل بالانس مع الاوتورد بتاع البوتاسيوم، وده بيعمل ستابيليتي في الاكشن بوتنشال، بيخلي البوتنشال ديفرنس اباوت زيرو، وده بيمتد من حوالي 200 ل 300 ملي سكند. تمام. وفي سبب تاني برضه مهم يا محمد، ان البلاتو ده معمول للكونتراكشنز، صح؟ وان ده اسمه فاست ريسبونس بتاع الاتريال فنتريكولار ماسل. البلاتو برضه بيساهم اللي هو يزود الابسوليوت ريفراكتوري بارير. تمام. من اسباب ويمنع التيتانايزيشن بتاع. برافو عليك. في نقطة أنا عايز أقولها لك أفكرك بيها من الكاردياك ماسل زمان. أحسن كونتراكشن للهارت كان فين؟
بدايه البلاتو ولا التلت الاخير منه ولا في النص؟ لا، في اللاست ثيرد بتاع البلاتو بيوصل للبيك بتاعه. برافو عليك. لان الكونسنتريشن بتاع الكالسيوم بيوصل للماكسيمم كونسنتريشن. طيب لو انا عايز اتخلص من الكالسيوم في نهايه البلاتو، انا مش عايزه، اتخلص منه ازاي؟ بيبقى عن طريق ايه؟ لا الا الصوديوم كالسيوم اكسشينجر ده برافو. في السيل ميمبرين. تمام. لا الا بنرجع نعمل اكتف بامبنج للكالسيوم للساركوبلازميك ريتيكولم. اسالك سؤالين، برافو عليك. اول حاجه عايزين نعمل صوديوم كالسيوم اكسشينجر، قول لي على الدواء اللي انا لو اديته. برافو عليك، هو الديجيتاليز. هو الديجيتاليز كان بيشتغل ازاي؟ اول حاجه بيعمل انهيبيشن للصوديوم بوتاسيوم بامب. تمام. فبالتالي هيحصل اكيوميليشن للصوديوم انسايد ذا كاردياك سيلز. برافو. فبالتالي هيعمل تنشيط للصوديوم كالسيوم اكسشينجر بحيث يحصل اكسشينج ما بين الانتراسيلولار صوديوم والاكستراسيلولار كالسيوم. فبالتالي هيزود الانتراسيلولار كالسيوم وهيبقى ده بوزيتيف اينوتروبيك افكت فهيزود الكونتراكتيليتي. بمناسبه الاينوتروبيك افكت، قول لي على دواء نيجاتيف اينوتروبيك. النيجاتيف اينوتروبيك بيبقى فيه النيفاديبين. برافو. اللي هي تمثل ايه؟ يعني انا عارف اسم علمي، تمثل كالسيوم شانل بلوكر. كده كلام جميل، قفلنا الكالسيوم شانل. طيب عايز اسالك سؤال بقى مهم في الحته دي. احنا هنتكلم على الريلاتيف والابسوليوت ريفراكتوري بيريود. عارف في الاثنين، هو الابسوليوت ريفراكتوري بيريود في الفاست ريسبونس ممتد من فين لفين؟ بيمتد من بدايه الاكشن بوتنشال لحد بياخد فيز 0، بياخد فيز 1، بياخد فيز 2، بياخد نص فيز 3، يعني بياخد نص فيز 3. تمام. طب وبالنسبه للسلو ريسبونس؟ في السلو ريسبونس بيمتد من بدايه الاكشن بوتنشال لحد يعني موست اوف فيز 3 اللي هو تلتين فيز 3. تمام. طب الريلاتيف ريفراكتوري بيريود في الفاست من اول فين لفين؟ من بعد الابسوليوت ريفراكتوري بيريود، وبياخد اللاست فيز بتاع الفيز 3 وممكن ياخد شويه من البيجننج بتاع الفيز 3. تمام. طب وبالنسبه للسلو ريسبونس؟ في السلو ريسبونس بياخد بعد الابسوليوت ريفراكتوري بيريود، بيمتد بيمتد اخر جزء من فيز 3، وممكن يمتد بعد ما السيل يحصل لها كومبليت ريبولاريزيشن بيمتد، وده ده بيبقى اسمه بوست ريبولاريزيشن. صح، كنت لسه هسألك السؤال ده. ايه ميزة البوست ريبولاريزيشن ريفراكتورينس؟ الميزه بتاعتها الاي في نود دونت الاو مثلا من 180 ل 200 امبلس يعدوا من الاتريا للفنتريكل في الاتريال تاكيكارديا. اما في لو في مثلا الريجولار اتريال تاكيكارديا ما يعديش الا مثلا من 100 ل 150 عشان يحمي الفنتريكل من الهاي اتريال ريزم. كلامك صح يا محمد، وده يجرنا لسؤال مهم. افهم من كلامك ان الاي في نود بيسموها فولتج ديبندنت، ما بتعديش غير من 180 ل 200 او من 200 ل 230 زي ما الكتاب قال. طب بس قالوا على الاي في نود انها تايم ديبندنت، يعني ايه؟ التايم ديبندنت يعني حتى لو السيل يعني لو السيل عدت مثلا الريلاتيف ريفراكتوري بيريود بتاعتها ما بتستجيبش برضه للستيمولس. وعايز ازود حته، تايم معناها ان في الفسيولوجيكال في العادي الاي في نود هيأخر نقل الامبلس من الاتريا الى الفنتريكل 0.1 سكند. تمام. تمام. ايه 10 ثانيه، هو كان الكتاب قال بالملي سكند، دي فسيولوجيكال ديلي. طب واحنا ليه بقى عايزين نأخر نقل الامبلس؟ عشان يسمح للفنتريكل، يسمح للاتريا اللي هي تخلص كونتراكشن قبل الفنتريكل، بحيث ان الفنتريكل يستقبل الدم في الدايستول من الاتريا افهم من الكلام ده ان الاتريا از ويك بامب. هسألك سؤال مهم في مقدمة الكتاب. طب هو الاتريوم في الحالة دي فايدتها الأساسية ايه؟ فوليوم بامب. بالظبط، فوليوم ريزرفوار ممثل، بدليل في الكتاب قالوا فيما بعد ان في نوعين من الاتريال ستراتش ريسبتورز، حاجه اسمها تايب A وحاجه اسمها تايب B. صح. طب هقول لك على حاجه ثانيه، الاي في نود بيحمي الفنتريكل من الاتريوم. طب ممكن العكس؟ يحمي الاتريوم من الفنتريكل؟ ممكن لان هو اصلا بيقلل الشانس بتاعت الريتروجريد كوندكشن اللي هي بتبقى ابطا من الاورثوجريد، يعني ما بيخليش لو في مثلا انتوا بتفوكس في الفنتريكل ما بيخلوش يروح للاتريوم. تمام. هسألك سؤال مهم هنا يا محمد. افهم من كلامك ان الاي في نود بتحمينا من الاكتوبيك فوكس. هو قول لي يعني ايه كلمه اكتوبيك بشكل بسيط؟ اكتوبيك يعني لو في مثلا في سيل حصل لها هايبر اكزايتابيليتي مثلا وبتعمل اوفر رايدنج للاس اي نود. صح. يعني ايه اوفر رايدنج؟ يعني مثلا الاس اي نود بيطلع مثلا ب 70 بيت مثلا في المينت. تمام. لا، ده عمل اوفر رايدنج بحيث ان هو البيت بتاعه بقى هو يسبب الديبولاريزيشن الاس اي نود. وفي سبب تاني ان هو اتغلب عليه، كلامك صح، انه يوصل للفايرنج ليفل اسرع، ودي الفكره اللي خلت الاس اي نود هو البيس ميكر.
عايز اسال سؤال بقى هنا، اكتوبيك فوكس بيأثر على الهارت، ممكن تقول لي في انهي حته في الرسمه؟ عارف انت عندنا فيز 0 1 2 3 يجي فين بالظبط فالهارت يستجيب ليه؟ الاكتوبيك فوكس لو جه في بعد الابسوليوت ريفراكتوري بيريود يعني صح، في الريلاتيف ريفراكتوري بيريود اللي هو بعد فيز 3 او في النص الثاني من فيز 3. صح. طب والهارت استجاب ليه في الفتره دي؟ طب ممكن ازاي نقدر نتغلب عليه؟ نعمل ايه؟ غالب اللي هو ممكن يستجيب قبل كده. لا هو حصل اكتوبيك فوكس، انا عايز انسي الهارت الاكتوبيك فوكس اللي سيطر عليه دلوقتي، هنعمل ايه؟ هو في عايزين مثلا نرجع الاس اي نود مثلا. في مثلا الديفيبريليتور. برافو عليك، الديفيبريليتور. قول لي الديفيبريليتور ايه فكرتها؟ فكرتها مثلا في حاجه اسمها افكتيف ريفراكتوري بيريود. تمام، دي من فين لفين؟ دي من بدايه الاب ستروك لحد تلتين الفيس 3 مثلا، يعني لحد نيجاتيف 60 لحد 60 ملي فولت. صح، كانها تمتد 10 ملي فولت زياده. صح. في الفتره دي انا هحط للعيان كهرباء هحط مثلا من 2000 ل 3000 فولت مثلا. هنخلي ده عشان نضمن ان كل الكاردياك سيلز هتستجيب للالكتريك كارنت ده، فهنعمل لوكالايز اكشن بوتنشال في كل الكاردياك سيلز. تمام. فبالتالي كله هيبقى فيه فتره ابسوليوت ريفراكتوري بيريود، يعني جنرال هتمتد ل 3 سكند مثلا. تمام. دي هتدي فرصه للاس اي نود اللي هو يستعيد دوره. اللي هو هوقفك واسالك سؤال يا محمد، كلامك صح، برافو عليك جدا. في الفتره اللي لسه الاس نود ما اشتغلش فيها نسميها ايه؟ دي ابسوليوت ريفراكتوري بيريود هنسميها اسم تاني، سيك ساينس سندروم، لان هو الاس نود كانه بعافيه شويه وتعبان، وفي الفتره دي هيحصل له الريكفري ويرجع مره ثانيه. كلام جميل. هسالك سؤال تاني في الحته دي مهمه قوي، هو الدي فايبريليشن مهم لو في اكتوبيك فوكس في الاتريوم ولا في الفنتريكل؟ لا، في الفنتريكل بالظبط. ليه؟ لان في الاتريوم هيبقى الكونتراكشن بتاع الفنتريكل هيبقى طبيعي، لانه هيروح عن طريق الهيسبرتنشن سيستم العادي. وفي سبب اهم، ان الفنتريكل بيعتمد على 80% من البلد اللي جاي له بالبريشر ديفرنس بينه وبين الاتريوم، فلو الاتريوم فيها فايبريليشن او تعبت مفيش مشكله، لان انا عندي 80%. طيب هسالك سؤال، الاي في نود 3 اجزاء مين هم؟ اول حاجه هيبقى الاي ان زون. تمام. بعد كده الان زون. تمام. بعد كده الان اتش زون. الاي ان ايه ميزتها؟ اي ان هي بتبقى الماكسيمم ديلي في الامبلس، مش بسبب اللي هي سلو كوندكشن، لا بسبب اللي هي اللونج باس لينس. تمام. والان هي عندها السلوست كوندكشن بتاع الامبلس. تمام. والان بتتميز بميزه ثانيه غير انها سلوز، بيبقى الاكشن بوتنشال بتاعها سلو، يعني تيبيكال سلو ريسبونس. هي تيبيكال سلو. في حاجه ثانيه بيقولوا فيها ديكريمنتال نوت افكتد بالتراد بوكس. تمام. وكمان في حاجه ثانيه، ان هي بيبقى فيها ديكريمنتال كوندكشن، يعني الامبلس بتمشي فيها ما بتبقاش بروباجيتد قوي، فممكن بعض الامبلس ما تكملش. عشان كده لو الاتريوم عمل اكتوبيك فوكس 300 او 350 بيت مش كله بينزل. صح. طيب هسالك سؤال في الكوندكتيفيتي مهم جدا، هو الاس اي نود احنا قلنا انها البيس ميكر وهتبعت للاي في نود والقصه اللي احنا عارفينها. قول لي مين اسرع وصله في الهارت؟ اسرع كوندكتيف سيستم. اسرع كوندكتيف سيستم البركنجي 5. صح. تقريبا كام متر في الثانيه؟ من 4 ل 5 متر. صح. طب هسالك سؤالين، هو ازاي البركنجي هو اسرع واحد؟ البركنجي هو اسرع واحد. خلي بالك محمد، انت سؤال ايه؟ ازاي؟ ولا ليه؟ لا ازاي؟ هو الكتاب بصراحه كان قال لي، هقول لك الفكره بسرعه. البركنجي سيلز مرتبطه ببعض بحاجه اسمها جاب جانكشن، زي الكباري، زي انا وانت مرتبطين ببعض بجاب. لو انا دي بولارايزد بسرعه هبعت لك الامبولس للسيل الثانيه والثالثه، فبالتالي السبب ان هو ريتش ان جاب جانكشن. ايه السبب او الهدف من كده اللي انت هتقوله؟ السبب اللي هو يعمل سينكرونس كونتراكشن للبوست فنتريكل. تمام. اشغل اكتيفيت الفنتريكل كله كواحده واحده. السؤال، مين اول مكان في الفنتريكل تو بي دي بولارايزد؟ الليفت سايد بتاع الانترفنتريكولار ريسبتور. تمام، يدي للرايت. كده كلام جميل. طيب في سؤال انا عايز اساله لك في الكونتراكتيليتي، ايه الفرق بين كونتراكشن وكونتراكتيليتي؟ الكونتراكشن هي الريسبونس للستيمولاس بالجنريشن فورس اوف كونتراكشن عادي. تمام. اما الكونتراكتيليتي هي الانترنسيك ابيلتي بتاعت الهارت تو جنريت فورس اوف كونتراكشن ات كونستانت انيشال لينث.
سمعت؟ independent of preload. تمام. هسألك سؤال، ايه هم الانترنسك فاكتورز اللي يأثروا في الكونتراكتيفيتي؟ اول حاجه عندنا البري-لود، عندنا الافتر لود، عندنا الكونتراكتيليتي، عندنا الفريكونسي اوف سيميليشن او الهارت ريت. تمام، نبتدي بواحدة واحدة. بري لود معناها ايه؟ بري-لود هي يعني بتتمثل بالاي جي في اللي هو الاند دايستوليك فوليوم، وهي عباره عن الباسيف ستريتش بتاع البلاد بيفور الكونتراكشن بيفور ريسبونس تو انذر امبولس. تمام. في ميجور ديترمينانت للفورس اوف كونتراكشن، وبيبقى في ستارلينج لو هنا تمام. بيقول الماسل ديفلوب تنشن increase as the muscle length initial length increases within a certain limit. تمام. السؤال عايز اساله لك، هو الستارلينج لو ده ابلايد ويطبق على النورمال هارت ولا على هارت فيلير؟ الاثنين. على الاثنين، بس هو غالبيته على النورمال هارت. هو هارت فيلير لسبب الويزن ليميت. ويزن ليميت معناها ان هيجي وقت على الهارت يتملي كتير والفورس اوف كونتراكشن هتقل، مش هتبقى بنفس القوه. عايز اسالك سؤال ارجعك بالذكريات لورا، احسن فورس اوف كونتراكشن للكاردياك ماسل امتى؟ لما اللينس يبقى كام؟ 2.2 مايكرون. تمام. وال 2.2 مايكرون كان اتسمى بكذا اسم. كان بيبقى هو اوبتيمال لينس او ال ماكس اللي هو الماكسيمال لينس، صح. طب عايز اسالك سؤال، هو الافتر لود نورمالي فينا كلنا؟ بيبقى في حالات الاورتيك ستينوز بالظبط. يبقى الافتر لود دي حاله باثولوجيكال، ان في طلبه كتيره فاكره ان الافتر لود دي فينا. لا، الاورتيك بريشر في العادي اقل من الفنتريكل بريشر عشان يسحب منه. لو هو عالي معنى كده ان في مشكله في البامبنج اوف ذا فنتريكل، صح، يؤدي الهارت فيلير. طب ازاي نواجه الافتر لود يا محمد؟ نواجه الافتر لود اللي هو مثلا بنعمل بري لود، بنحمل مثلا لو في كاردياك ماسل اتحملت بالبري لود ممكن تواجه الافتر لود. ازود الفيلينج اكتر، فازود البريشر اللي جوايا اكتر عشان يتغلب على الاورتيك بريشر اكتر. بنسميها الاول يبقى في ايزومتريك كونتراكشن وبعد كده ايزوتونيك كونتراكشن، صح. انت قلت لي جمله جميله، فريكوانسي اوف ستيميوليشن من ضمن الفاكتورز، كان قصدك بيها ايه؟ قصدي مثلا الهارت ريسبوند، يعني كل ما الستيمولس بتعلى الفورس اوف كونتراكشن بتاعنا، ده بسبب الانتروساركوبلازميك كالسيوم كونسنتريشن. تمام. يعني لما الهارت ريت بيزيد الانتروساركوبلازميك كالسيوم كونسنتريشن بيزيد بسبب المور اكشن بوتنشال ريديوس بير مينيت. تمام. ودي سميناها اسم الظاهره دي فورس فريكوانسي ريليشن شيب، او ليها اسم ستير كيس فينومين. عارف زي فكره السلم، كل ما يدخل كالسيوم اكتر في الكاردياك ماسل فورس اوف كونتراكشن تزيد لغايه ما نوصل للبلاتو. تلاقي حتى في الكتاب معموله زي شرط وبعد كده سيل. تمام. في حاجه مهمه اسمها بوست اكسترا سيستوليك بوتنشيشن، دي كانت ايه؟ بوست اكسس دي اللي هي انا كان قصدي بيها ان لو جه اكسترا سيستول او ضربه قبل ميعادها لسه مش مجهزين لها كالسيوم كفايه، فلازم نزود التايم اوف الفيلينج بتاع الهارت ونرجع كالسيوم اكتر للساركوبلازميك ريتيكولم عجله بالبامب. فطالما رجعنا كالسيوم اكتر تيجي البيت اللي بعدها العاديه تدخل كالسيوم من بره، هتلاقي في كالسيوم كتير في الساركوبلازميك ريتيكولم، يبقى يسموها كالسيوم انديوزد كالسيوم ريليز، فالضربه اللي بعدها تبقى اقوى. فده اللي معناه. عايز اسالك سؤال، اينوتروبيك ستيت اوف ذا هارت كان بيعتمد على ايه؟ الانتروبيك ستيت كان في كونتراكتيليتي بتعتمد على الكالسيوم كونسنتريشن. تمام. وعلى الهيلثي مايوكارديوم. هسال اخر سؤالين في الحته دي، ايه تاثير السمباثيك والبارا سمباثيك على الكونتراكتيليتي، وبالاخص سمباثيك بيعمل ايه؟ اول حاجه السمباثيك بيزود الانتري بتاعت الكالسيوم فروم اي سي اف عن طريق اللي هو بيبقى بروديوس مور اكشن بوتنشال بير يونت تايم. تمام. وعن طريق اللي هو بيعمل اكتيفيشن للسلو فولتج جيتد كالسيوم شانس ال تايب، صح، during ذا بلاتو. وبالتالي بيزود الكالسيوم ريليز من الساركوبلازميك ريتيكولوم بسبب زياده الكالسيوم من الانتري بتاع الكالسيوم اي سي اف، وبسبب زياده الساركوبلازميك كالسيوم ستورز بسبب تاثير السمباثيك على الساركوبلازميك كالسيوم اي تي بيز اكتيفيتي. تمام. وفي حاجه ثانيه السمباثيك بيعملها، ان هو عن طريق البيتا 1 ريسبتورز الادرينالين والنور ادرينالين، فاكر تمسكوا في البيتا 1 في الاوتونوميك العادي فيزودوا السايكل اي ام بي اللي
جوه الهارت كسكند ماسنجر زودوا قوه الكونتراكشن، صح. اسالك سؤال يا محمد، هل السمباثيك يزود الفورس اوف كونتراكشن بس وملوش علاقه لا، ليه علاقه بالهارت ريت. تمام. بالريلاكسيشن بيعمل ايه؟ الريلاكسيشن هو هو اهم حاجه، اهم فيسيولوجيكال فاكتور بيحسن الريلاكسيشن، ودي بتبقى باينه جدا. في زياده الهارت ريت مثلا. تمام. هو عن طريق اللي هو بيعمل اكتيفيشن للسيركوبلازميك كالسيوم ايتيبيز اكتيفيتي، فبيحصل مور رابيد كالسيوم اكتيف بامبنج للسيركوبلازميك ريتيكولم، فبيزود الريت بتاع الريلاكسيشن. صح يا محمد. سؤال بره الموضوع لو عرفته، معرفش يعني في كتاب ولابس كان زمان في النسخه القديمه، هو الاكتيف ريلاكسيشن اوف ذا فنتركل كان ليها اسم علمي. الاكتيف ريلاكسيشن يعني لما الفنتركل بيبدا بالاكتيف بالكالسيوم ايتيبيز بامب كان ليها اسم علمي، تعرفه؟ اسمها اليوزي تروبي. يعني الاسم ده تعرفه، اليوزي تروبي معناها الاكتيف ريلاكسيشن او الدايستوليك بروبرتي. عايز اسال سؤال، ايه هو الفي ماكس؟ الفي ماكس او الفي ماكس دي هي الماكسيمم فورس اوف كونتراكشن. تمام. عند زيرو افتر لود. صح. ماكسيمم فيلوسيتي، اسرع حاجه بقدر اعمل بيها كونتراكشن لما ما يكونش قصادي مقاومه. كده كلام جميل. الكتاب قال حاجه اسمها نيجاتيف افتر لود، دي ممكن الاقيها فين؟ نيجاتيف افتر لود دي ممكن الاقيها في الماسكولار اكسرسايز مثلا. صح، برافو عليك. دي معناها ان ده العادي، انا ما عنديش اورتيك بريشر اعلى من الفنتريكل بريشر. كده كلام جميل. هنيجي ندخل على الكاردياك سايكل واسالك سؤال محدد، سؤال الامتحان اللي بيجي كتير. ايزو فوليومتريك كونتراكشن فيز، انت عارفها الفيز الثانيه، ممكن تقول لي التغيرات اللي بتحصل فيها؟ انا هقول لك حاجه وتقول لي تزيد ولا تقل بسرعه. اتريال بريشر. اتريال بريشر بيزيد. ليه؟ بيزيد بسبب البلج بتاع الاي في فالف تورد ذا اتريال كافيتي، فبالتالي برافو. الاتريال كافيتي. والبلج بتاع الاي في فالف يبان في الجاجولار فينس بريشر. سي ويف. برافو. طب اسالك سؤال، ولو السي عليت قوي؟ لو السي عليت قوي بيبقى فيه ترايكاسبيد انسفشنسي. برافو عليك، ترايكاسبيد انكومبتنس. صح. نيجي نقول طب الفنتريكل بريشر اخباره ايه؟ الفنتريكل بريشر ساعتها بيعلى جدا، لان الفنتريكل بيحصل له كونتراكشن از كلوز كافيتي. عند ضغط كام؟ لو ليفت فنتريكل. لو ليفت فنتريكل يعني بيوصل لحد قبل الدايستوليك اورتيك بريشر اللي هو ال 80. صح. مليمتر ميركوري. صح. طيب الفنتريكولار فوليوم يا ترى زادت ولا كونستانت؟ يبقى كونستانت الدايستوليك فوليوم في الاتريال سيستول. تمام. نقول سؤال، اورتيك بريشر اخباره ايه في الحاله دي؟ الاورتيك بريشر بيقل لان تمام. السيميليونر فالف مقفول، وبالتالي الدم اللي بيروح للبريفري اكتر ومفيش ايجكشن اساسا للاورتيك. الهارت ساوندز اللي تبقى تتسجل هنا الفيرست هارت ساوند، وليها سببين في الايزوفوليومتريك كونتراكشن. تمام. فالفولار كومبوننت بسبب الفايبريشن كوزد باي ذا كلوجر بتاع الاي في فالف، وتاني نقطة بيبقى الماسكولار كومبوننت بسبب الكونتراكشن بتاع البابيلاري. هسألك أسئلة سريعة بقى يا محمد. فيرست هارت ساوند هنا مدته قد إيه؟ 0.16 15 سكند، وبيبقى في مرحلتين، ده والماكسيمم والرابيد ايجكشن. بالظبط كده. وبيبقى هاي بيتش ولا لو بيتش؟ لا، بيبقى لو بيتش. والعكس بيبقى في السكند هارت ساوند. طيب سؤال اللي بقى، الاي سي جي يا ترى هنا؟ الاي سي جي هنا بيحصل كيو ويف قبل الفيز دي ب 0.02 سكند. بقيه الكيو ار اس بتحصل خلال الفيز دي. تمام. هسألك سؤال مهم جدا، لو رجعنا تاني للجاجولار فينس بريشر، اخبار الاي ويف كان سببها ايه؟ الاي ويف كان سببها الزياده في الاتريال بريشر نتيجه الاتريال كونتراكشن ديورنج الاتريال سيستول. تمام. والاي ويف لو لقيتها عليت قوي يبقى ده معناها ايه؟ جاينت اي ويف. بيبقى كومبليت هارت بلوك. تمام. طب الاي سي انترفال بتمثل ايه؟ الاي سي انترفال بتمثل نقل الويف ما بين الاتريا والاتريا والفنتريكل. طب لو الاي ويف اختفت افكر في ايه؟ الاي ويف اختفت هفكر في اتريال فيبريليشن. تمام. نيجي نسال بقى سؤال مهم جدا في الكاردياك سايكل، البريشر فوليوم لوب. انت عارف ان هو كان بوينتس كتيره. ممكن تقول لي فكره مهمه قوي، الماكسيمم ايجكشن حصل عند كام؟ كبريشر. الماكسيمم ايجكشن في الرابيد ايجكشن فيز الفنتريكولار بريشر هيعلى من 80 ل 120. تمام. بيقولوا في الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن فيز كان الفنتريكل بريشر يوصل للزيرو. زيرو دي معناها ايه؟
زيرو معناه اللي هو يبقى اقل من الاتريال بريشر، تمام. فبالتالي الاي في فالف هتفتح وهنخش في الفيز اللي بعدها صح. اللي هي طب الرابid هو phase. عايز يقل عن الاتريال بريشر، هيقل ازاي؟ الفنتركل يعمل ايه عشان يقل؟ الفنتركل اول حاجه اصلا في الايزوفولمتريك ريلاكسيشن بيعمل ريلاكسيشن از كلوز كافيتي، تمام. فبالتالي التنشن اللي في الوول هيقل جدا، فبالتالي الفنتريكولار بريشر هيقل عن الاتريوم. صح، وانت كلامك صح يا محمد، بس انا عايز اضيف كلمه صغيره، كومبلاينس. الفنتركل هيوسع يبقى كومبلاينت جدا. طيب اسالك سؤال مهم جدا في الحته دي، تعرف حاجه اسمها دايستيزس؟ اللي هي بتبقى في الريديوست فيلينج فيز، بحيث البلاد فلو من السنترال فينز عن طريق الاتريا للفنتركل من غير ما يقعد في الاتريا. صح. سؤال تجميعي، الاورتيك بريشر في الكاردياك سايكل للناس اللي بتسمعنا عشان نلم الموضوع بسرعه، اورتيك بريشر امتى يزيد في الكاردياك سايكل؟ الاورتيك بريشر بيزيد في الرابيد ايجكشن فيز، تمام. بره الانكريز في الفنتريكولار بريشر من 80 ل 120، ويزيد في فيز ثانيه. بيزيد في الايزوفولمتريك ريلاكسيشن، بيعمل انسيسيور. بالظبط، بيزيد في الايزوفولمتريك ريلاكسيشن، حتى كمان في الفيز اللي قبلها كان زايد برودو دايستوليك، عايز يرجع بالعكس ويتبنى بالكلوجن. صح. انت قلت انسيزورال، ايه الفرق بين دايكروتيك نوتش ودايكروتيك ويف؟ الدايكروتيك نوتش دي بسبب الفايبريشن اللي بتسببها الكلوجر بتاع السيميليونر فالف او الاورتيك فالف. صح. والويف؟ الويف بسبب الالاستيك ريكويل. بالظبط، الالاستيك ريكويل. الاستيك ريكويل يا جمال كان ليها اسم تاني في الكتاب، مصطلح علمي، وين كاسل افكت. هي اسمها فين كاسل اللي هي بالالماني، يعني الالاستيستي. صح. في سؤال مهم على البلس، ايه هو الووتر هامر بلس؟ الووتر هامر بلس اللي البلس فوليوم بيبقى عالي جدا، وده بسبب نتيجه زياده في البلس بريشر، ده بيبقى في الاسيروسكليروزس وبيبقى في الاورتيك انسفشنس. تمام. السيستوليك بيبقى اخباره ايه في الحاله دي؟ السيستوليك بيبقى عالي جدا، والدايستوليك بيبقى قليل جدا. طب لو انت دكتور وانا جيت لك وعندي اورتيك انكومبتنس، تقدر ازاي تكتشف ان انا عندي اورتيك انكومبتنس عملي؟ تعمل عملي اول حاجه عامل لو انا دلوقتي حطيت لك ايدي كده، هتحط ايدك ازاي؟ انا فاكر في العمل كنا بنحط الووتر هامر بالظبط، والصمب بيبقى من ورا، المفروض بتحط الثلاث صوابع هنا عشان تحس البيت بتبقى سريعه وقويه جدا نتيجه سرعه الدم، مش حاسسها في الراديال ارتري في المكان العادي. طب اسالك سؤال سريع في الحته دي، تعرف حاجه اسمها بالسس اولترنانس؟ بالسس اولترنانس بيبقى البالسس اولترنانس ده بيبقى فيه بيت قويه بيت ضعيفه. بيحصل في اي مرض؟ ده بيبقى في الاسكيميا، في الهارت فيلير بالذات. الضربه القويه سببها شغلنا الهيلثي فايبرز، الهيلثي فايبرز بتوصل اللي مش الديزيز. طب والضربه الضعيفه؟ الضربه الضعيفه بيبقى الهيلثي فايبرز بس، لان الان هيلثي فايبرز ما هيش تعمل ريبولاريزيشن لسه في الريفراكتوري بيريود. تمام. سمعت حاجه اسمها بالسس بارادوكسيكس؟ دي معناها ايه؟